لكن مثلا ما زون الخير في الاول مرحبا بكم غير نوبه كاين بالدماغ سكان المسلاي غاف ذا مسان تموت ما كان اعتذار مسؤوليه بس عبد المجيد تبوني يرلي يسن الجماعه دنا على فن زون ولا كود الساين على فن النظام ديال الحكم ينس وكذا كاين ايثانا تمثال وهكين كيون البلان يحقون الرزق لك ذا مسان تموت النار ذي تمليك كاين سويتي ذا يسحر سوالي وكني الى ادنف كرا نتساوي لا نظن سويسرا سجهد الساس ذا مسان تموت النار الساسري يبنون غاف في الصح إلى أنفا غاف ذمتنيك تسكنن سوا في الغاز لاكو البترول ودناف إليسان النظام يسوي سيد نزمر أدنس الشمس وردين يسوي سيد نزمر أنظمن إيزايريين معيش إيجرزن أطاس اللاريو يكسود من ذي أقوس قاموا يكيد نيس نجمعنا دا نغلاف أمزو لكو ذكرا إن غلاف الحكومة ينس وقبل ما نغال غار سمس لكو يبقاونا الحرمة لكو صغير اختي مراد سواسي يبقاونا ساكين إذيس داويا ذيس المدن ديس داوي مولد معمري دي تيزيوزو الصغارن اينما نقار هذا مسا الاقتصاد نار رزق التمورتنا سي جاينو ثايفوس تدفزو سماس بالقاسوم بحروف مرحبا يسيك تنمير ثانور الدين الزول تنمير كوي كرا ديس محسيسن تنمير والجاينو تازل الموات مس محن دعشير مرحبا يسيك الله يسلمك ميرسي بور لانفيتاسيون تنمير مرحبا يسو دي سي ونا دوارون دي ساساكين سمسلاي يلقاين غفاين دينا دمسلاي يضلين اكل البلان كي نحقوا الارزاق نتمورتنا وقبل ادنا غالي هي سمسلاي لكل سنين مكونينو الحرمه انظر ذا شو ايديلان ذي الجماعه كي ديلان يضلين صداو لعناي وسلواتي ماس عبد المجيد تبون ذي ثوريق تاكي يغدي مراد سواسي يساد ملاقا يوني بد فلاس قرضان تمورت النغماس عبد المجيد تبون اصلح ظورا لوزير مزوار عبد العزيز جراد باش برجن فيه للنتمورث نعاود وعدال نغير تذمسا دو غير تديرت يساد باش يوكذ باللي لا قزربت قل وقت ويوعرن ميلا نزرو شدة كورونا هني ندرث الزيس تذمسا نتمورث النغ دو غير تديرت سزيات يوذارن لسوا من البترول لسواق النيموران لجناس الشيو يسنقسن اسيد في ندري من الخزينة نتمورت أملاقا يشرك ذيس غير أن الوزارات تذمسا وشيو يجوا قرضال نتمورت يسيغلاريا باش عاودنا عذال نغيرنو دموقي أن البلان الحكومة وشيوس الاستغلال أن الأرزاق نتمورت النغ وصل خصوص إمغوزة محال غارج بلاد أن الحديد قل ولاية تندوف دو مغوز نزانق قوادا ميزور قل ولاية نفقايت وسنعة يعوقني مسلاين فلاس النقو ملاقا يومن كافغنسي وظفارن المحروقات وشيوس ورزام النيوران المبادرات دو سكسنا البيروقراطية دو ساوي ورزام نيوران لخدم جارة غيرنا البيلك دل بريفي امحال منك يسيغ قرضالنا تمورت التوجيهات باش بدنا نقوذ من وروال سي لخلاصنا الخطيات دو بالذرد مرني ودو سيليق لحساب الفاتورات دو بدي قوذ من المال الفاسد امحال منك يمسلاي قرضالنا تمورت عبد المجيد تبون قوم لاقا يفوخ لنا التعليمات اللوزير وعدال باش اسوجد النزمامات نشروط ارنياس بالرجف من كارنين قوعدال نغيرنا الغاز دال البترول سيقل جهت نظني وكذا عبد المجيد تبون باللي لخدمت نقرت نعاود وعدال نغير انتذم ساهت وافسر في مولان نتكوبانيين ديدات خدم غير انتذم ساز فر لا ثانيا فلاس قسغي من الوزراء ايدي تاسن والراين لخدمتو الا برجني لاق فلاسي صحفظ فوذ من لمعاونة ندول تكا صحفظ في الطاق تنمسغي وتأنيم الدن كاين ذيني ديال النظلين ديال الجماعه كاين غادي ديس نجمعان اسلوين تيودان على فمنزون لكن تستاين على الحكومه مسلاين غاف البلان ومقال البلان نحقون الارزاق مسان تمورت نغمس بخروف مد المسلايه غاف حقون الارزاق المعنيز بليك هذا مسا يفين يفدل زير ثورة تسن ذي سواث حرشون إلى قد تعود أتيد نحيو ونظر بك تسواث كين تسواث عند السواب من البترول وذ الكوفيد 19 كورونا فيروس وين قالن يسواغ ثمسا نتمورتنا امي كي نزمر نميز سيان غرز ذاتي وكان اديلين حقون تمسا افايد ريلين الساسن تلمسا كي تجديت ثم زواروث الى كنحسوا باللي ثمسا الجزائر ثمسا غير دان تاع 10 الشداث اهات الشداي كي ثنقاروث تسينا كي ثنتي غلفن يرنا الى قنكوني سي دايرين ساكين تشوف كاثغونيتي وكان انا عاود ثمغليا ذو كوفري دي دمبوي ذو سميث فران الكرادي ثمور ثقي قسمين بيثيمون انت ساقي اي غاره خاطر تصل البلانات ان يدنيا الطاس يفرداني بوين اهث اغسوف غنارا في الحاجه ثم زوالو ثكو لقى نخدم ساقي سي كو سي صاروح المسؤوليه لا ريسبونسابيلتي ادنيني الى قساقي انحفظ الشطوح انسيك ذا اردفير انوالي انوافر ايفردان كو دنبوين
ذندا نسوقم عندنا نسخسر ذا شو غيون في النسوقم اي غير امكن نسخسر وامكن قلق نعاود انقاذي فردان كي كنا غاوين ريفردان الربح اروين 80 جايرين مره ثقي تمزور دونك الا هذه لي شغل الدياغنوستيك البيلون بين نخدم 62 ارساك لا سنقذ ذا سنقذ افيك بوكو دو ريسبونسابيلتي دو فاسون انستركتيف يعني ولاش ما تيتي مرزي ثرا نرزوي ذي خدمان غاسنيني غير خدم مكان هذا ديني الصوت مسنين سن غير دير اين لاند صواب اسنانف اين دي نشضنا نفغ في فريد الا قات نسقم ثقي تمزور ثيسنيث الا كان الساقين أنا أنسن قديما نغا فيوت الحاجة الجزائر سي السول بيو موندي اللي تامور ثندا اسمين ساعة يصورديا لك ذو اسمور نسعارة في يوث تواغي في غيوثا ثعدد الجزائر تسعة طاس يصورديا يانو ديفان راه فلاس ثعدد السعر يصورديا يانو ديفان راه فلاس الساقين إلاق أد نزيزا كيما نغنوالي أشو غي صوضا أرثيث وين مثيقي إيه من المرة نوالي الساقي أمكن لا شكر يبود فلانا أكن لا ذاك ذو الحكومه ذي مضبرون ذكرى ديسكشامني مانس ذي الذمسه ذكرى هو جالس عن امضيق ذي الذمسه هذه ولي امشي زمر وتسيلي انت راه تشضي وين ارزات من الحاجه دونك كيني شوكا باللي الحاجه تمزو ثقيله كنخدم سي نصور دو دياغنوستيك جينيرال اي غار خاطر ثمورث النغض تغلط في الشظ الى قاثي دنيني افيك بوكو دو ريسبونسابيلتي ما تيتوزمي وين كي خطرين الزمن نغسل الحسد نغسل الحقد افي دنيني خاطر الى قاثي دنيني نزوار دو قفله نوضر ذاكين نبدا نهضر دافيت الحاجه الساكين ما نبغى انا زار زاث الى قايدو ذا ديالي دي تلماس لا بريز ديسيزيون ايكونوميك ما نبغى ادنا ربح يدو ذا ديالي يذنا ما نبغى ادنا ربح مذانا جزائريا اذ الدنيا يذنا ذو كوفري ذاكين يسوفوني في ذمسا الى قاس النف كاين مقارن لا كونفيونس الى قد نار لا كونفيونس كي الى قد سيري ثقه ذو لك ذو ذي تسطفن الراي لك ذو ذي سعانا الراي اما ذي ذمسا غادي تسارثيث ما نصاوض نخدم ياكي شكر نزمر اقدم ام قران ارزث نكمل التفاصيل من بعد مس بوخروف هذا صاغ ارمس محمد عشير ذا شو يعني قولون دن سيرفيس انت دا داينو من القار هذا مسا يبنى في الصح ليش هذا مسا يبنى في الصح هذا مسا يبنى في الصح هذا مسا يبنى في خلق الغلا اخلاق الغلا عند يتيلي يعني كنقارن يتيلي اما يتفلاح اما يصنع يتيلي ذي لي سيرفيس اوسي ثورا ليكونومي زعما تفض يعني لا بروبليماتيك كي تدامسا يبنانا في الصح c'est-à-dire la problématique de l'économie réelle. Il a une comme parce qu'il y a même un phénomène de tertiarisation des économies. On m'a dit la tertiarisation des économies, il faudra d'un autre phénomène de financiarisation d'économie. فما في ضحك اكثر استقبالي خاطر باش دونك يغال ما ديشم يعني اين ولا نريد نمسكش ندير لمسه ذاك ما زعما سميكا زعما دينا ثورا يعني لا كيستيون دو ليكونومي ريال comment qu'il se pose pour l'économie algérienne إذا مثلا الجزائر il y a un problème d'économie réelle امي مثلا بديت مورثنا تين يعني يدكش من الطاس يصور ديان هذه السنين كاع عدان ولكن اون تيرم دامباكت سور لا كرواسونس ايكونوميك ريال سيتادير اخلاق نغلا ولاش طاس امي مازال نسامبورتيد مازال 11 12 مليار دولار كوسوفر الماكله مازال نسامبورتيد ولا ذاين انا الكاربيرو مازال نسامبورتي لي برودوي اندستريال لي برودوي فارماسيوتيك 2,5 مليار دولار دونك البروبلème effectivement il est dans l'économie réelle c'est très intéressant d'avoir c'est-à-dire accès à la problématique d'économie réelle اين خاطر ان سيغتان مومون ثمورتنا غير صوردين لنا مي خلق الغلا ولاش ودفنا قلنا راين خاطر ثلاين ايكونومي سبيكولاتيف سي اون ايكونومي سبيكولاتيف pour l'économie algérienne. فغنا فوس ندور على اساس نسميها ماشي كان فغنا فوس ندولا مي وي فغنا فوس ندولا دون ما ليكونومي انفورميل باغ اكزومبل ولكن باش نفهم يعني لو كونسيبت ديال ليكونومي ريال ليكونومي سبيكولاتيف يثمر النار ثا ذا مساون بنا راه في الصح
Dans d'autres secteurs spéculatifs, c'est beaucoup plus le secteur des importations. Nous avons milliards l'importation, aussi de spéculation dans le bâtiment, etc., les promotions. Donc, c'est une économie qui est extrêmement extravertie, qui est avec des échanges extérieurs, mais sur l'économie, c'est le problème d'économie réelle avec ce qu'on appelle la financiarisation, mais les bourses, la spéculation, les bourses, en 2008, les subprimes, donc c'est une financiarisation de l'économie. Mais le phénomène beaucoup plus avec l'économie rentière, parce que nous avons une économie de la rente, donc on a de l'augmentation vertigineuse de la dépense publique à travers, bien sûr, la distribution de la rente. C'est-à-dire l'allocation de la dépense publique, l'allocation financière sera beaucoup plus au secteur spéculatif qui ne crée pas de la richesse. Mais la production industrielle, nous avons 5% de l'industrie dans le PIB. Mais la production agricole, c'est vrai qu'il y a des améliorations. La production, c'est la production de l'agriculture, mais les services, un peu dans le bâtiment, la spéculation, l'importation aussi. Donc هذا البروبليم سي المدرب البرانيين اينا هات نساعد ثمورتنا غنتساوي دايره فاني جلس الويتي ودا يقارب باللي سي غرزات اي نزمرات نخدم ذاك كنت نساوي سي ثمورتي برانيين justement او يفان effectivement le président lorsqu'il parle de l'économie réelle, c'est-à-dire il faut y aller à l'agriculture, il faut y aller à l'industrie, l'industrialisation, aussi bien sûr à la valorisation de غوين يعني لا ينفعنا كويزايرين اما بخلاقي مكون الخدمه اما ذي Voilà, donc c'est ça beaucoup plus, donc il faut y aller vers une économie réelle. Bien sûr, à un certain moment, ça échappe à l'État parce que l'État n'avait pas une forte régulation, il n'y avait pas des institutions capables de réguler l'économie, d'orienter la croissance économique, etc. Ils spéculent avec l'immobilier, avec les services commerciaux. القوانين يسالحون لي سوردينا كاين لا فينونس فوالا خاطر ليكونومي ريال تحوج الجهد مقران تحوج الصبر تحوج يعني ان انفستيسمون تري امبورطون دونك سي دي كو دونك سي اون بلانيفيكاسيون دونك سي با اون سبيكولاسيون دونك العباد البريفير عندها يسوردينا نداون كان ذي حمايانا دونك شد مدك نقاري اللونجاج كايننا تاكي ليكونومي سبيكولاتيف دونك ليكونومي ريال يثمرتنا دونك سي دي شيفرات ولا البرودوي intérieur brut la partie d'économie réelle, la production proprement dit, parce que nous avons une économie de la rente, nous n'avons pas une économie de production. ولاش الغله؟ ولاش الغله؟ هكا مس بخروف على حسب مسيدنا مس عشير يمسلي دف يعني اين كيفغان افوس ندوله يصوردين اللان سوف لبونا رولاش إزايريين مازال يعني ويفانار وتسفايدينا راه سي صوردينا كي وما المقرد دوغال كان الجماعه نقردي ما المقرد يغليفن إديس نجمع وسلوي تيدو دا دي ستة انا في تدريم انا في تفلاح انا في تجاره الكوميرس انا في داغن الصهد الميناس لاكذ وين وما نقار في الصنعه داغن وين ما نقار لا بروسبكتيف هكا ديالي فناكي افين ريفنو ذمسان ويسكا خاطر الناس غنغلا فناكي دوك سخامونا دي دوني راه كل واحد دي الزمام دي قدماني كسان تكتيون دلاريو وسناكين وقبل ما يغلب الفعل البلاناكي رما اسكان دي سن المشاورات لكذ اما السنديكات اللي معلمين او كذا كيقدشن دوك حريش نتمورتنا من وقت يعني حريشنا كي دي سن جماعه اللي سلويتي دا يقدر دوك كذا كي رايلين تسادم سان وزكا داينا فين راه تبدو الساس تنمسا تاج تنتمورت
يمكن امر وفيغ سلوين تيدو ذا ادي يجمعك ان غلافن اكن لنا خاطر ثلاثه مسا الا قد نولي ذاف ثلاثه مقران ولا قد نولي تيقطيضين ثقطيضين ما كل يوثا تيطفض تسدوك لو تشوفوا انت رفتات ما فتات ذافتات زعما ديك صديق ثقطيضين اجي غير يدني هكا كي الا كنحسوا باللي ما هادشي على ثغليف الصنعان او ثغليف التجاران او ثغليف الميناث يجزمرون الساكين هذين تركيزين الدولات يوزن رزاث يسعد ثمغلي غزيفن القاينه في ذمسا وفانت باللي الزمرض ديال احريش نتمعي انتو دارت بومذان اداويض الغلا اداويض الفايده اداويض تسفيض الرزق الساكين القرايه ثغال سيت اون اندستري فماريث لا توريزم سيت اون اندستري السبور سيت اون اندستري لارتيزانا ايت اون اندستري دونك اوفان الساكين الحاجه ثم زوروث ذكوري لا قرا نغلط باللي غنحسب الصناعه كان لوك ذا المينات لوك ذا الكوميرس يجزمرن اغسيوضنت اد نخلق الارض الى ان شاء الله وغلظنا هذه الشغله او فانا تيلي سيت اون فيزيون سيستيميك ثذا مسا وثانا راه كان اعيوذ الشغال نغص لا برودكسيون كل حريشي شو دار كماس يا لا حريشي شو دار كماس دونك il faut déjà بريفيليجي لا فيزيون سيستيميك هاري يسمحن انوالي غاك يمضقان يحريشن ندز مراد نوي الفايده دي سبور ديال القرايه دي كلش ذي التوريزم ايا دنز مركو دناوين هذا تروح يوتا خاطر سمحك انا كزوار كنزما والستمت مدينا باللي كلا كنفاغ سي الغاز البترول لكن يدنا قبل ما نشملوا النوفاياكي 98% بين يتزنوز الثمور الفرانيين الغاز لكن البترول اللي كلا انتصفغ شيت سكو حريشاكي لاني جان يعني هذه الحكومه كي ثاني كاروث معاودين غلافن الى دو خلق جيون واريف جديد ضغليف نصهدوا في النويره ولو من قال الترانزيسيون انرجيتيك الا داغنا المقار هذا مسيك بنان غاف تموسني ليكونومي دو سافوار صح امكن دو دغوفري ذاك ام شمس بحروف لا مسائل تم زوالت الا كنحسوا باللي وري لا قرا انت كلي خيما نغاس نقاري لا قد نفغ دي صناعيين الصاد ديال الاندستري بتروليير البترول سا ريست اون ريسورس استراتيجيك كاين من 2050 ماشي ذين كيف يدينا سي لاجونس انترناسيونال ديال الانرجي اللي قارن باللي نحواج البترول هاكي اون توكا هكا كاين 2030 الجزائر تحويج الدوبل باين تكونسومي التريسيتي الجزائر تحويج الدوبل باين تكونسومي المازوت ريق ليسونس الى قافي دناف مولاش تيكون ريس نخدم انت ثلاثه مسا نخدم هذا دونك نحواج الانرجي دونك الى كنكمل نكسبلواتي البترول ما نسعث قالك سي اون ماليديكسيون مون نسينا هذا قان داوسو البترول كي داو البترول مون نسينا نستخدم الا انت مون نسينا نصرف في صور ديال النسيان صح خاطر النرويج ممكن ساعه البترول مثل سربحيس او فانا خاطر ساكون دي قيمه راه كاين ثقيت لا ريسورس ثقيت فح لا ريسورس ثقيت لها كل شيء لها او فان كانت تتبع الرئيس هذه الراي العالي ادو غير ولي ويمكن غميد غادا سقسيني الا كنحسوا باللي الساقي دونك نغثي ديلاق اتيلي اون فيزيون سيستيميك ولا شحال اشاره نظرف ساعنا كل قيمه نسن يا اليوني زمر هذه هذه تسكيتار كيز ذا مسايقي تجديد لا ذا ذا مسا غيفدنا في القرايه لا كنت مسني ليكونومي دو سافوار دو لا كونيسونس ومن بعد ثلاث الحاجه الى افدل بوفريد اردنا ويثي ذا مسا الى قاثي ظفر وفدل نتسارتي خاطر كي يلحون ذلك كذبه ساقي ولا قال غنتكلي خيما ناغضي غادنيني هكا ثا مسا كوفريد وحدث تسارتي وحدث اكني دوكولنت ثا مسا انا بلا ثاغذم بلا لا جوستيس بلا لا ريفورم دي انستيتيوشن هكا تيدنا الا ديروا الكروت تسويت باللي هذه وفدل العقليات لكن بدل القوانين اريدون كذا النظام يعني ما افضل القوانين ضارين سرسيت اكزاكت ذايا دوتون بلوس كو انقرا سيدا شحال هاكي نغد اذافون الجزائر الحكومه مثلا الجزائر قسمي دفدان ترساكي بالك رديني الصوت ساعنا ينو مقارن الساغ ايذوذان مشاهد كولتوريل سي هذا السن البترول نوز افون اون ديبوندونس كولتوريل او بترول يعني غالن ما هذه فدلاش ما البترول ثاني في العقل سنخرب الشغل الى قصه يبدر نسا تساوي النظام فارا البترول وكذا سقسيو نتورا خاطر في النظام ديال البترول الغاز البترول خاطر ثمورتنا ما كنيدنا كل ويد ذي سلماذ كوحري شاكي ثمورتنا اكثر يسموه سام قران ديال الغاز وماشي ديال البترول خاصو لما نسى الغاز لكل البترول معنا كذا ذا الغاز بصح بخلاف الغاز لا كود البترول
ذا شو نسعى نزمر أذيانو أدي عاون يعجبني وين دينا مس بالقاسم بخروف أفين أنا أفتث لك تقتيضين يعني ذا شو زمر أديرنو أفتثك تيسموها بس عشير هكا ثورا يعني إفكتيفمون إلا قرا سي تدير هاتشيزمض يعني حريشين إلا كانت صدق لا خطر ثورا ماذا قلنا نبغى نفغ دي السوايع ثقي الحرج دي السوايع ثقي يعني لا كريز ايكونوميك نوكا دو لا كريز سوسيال ماذا قلنا كم السوايع ثقي إلا أكيد دينا مثلا بالقسم إلا قتيلين فيزيون دونسومبل c'est-à-dire comment procéder à mon avis d'abord nous avons maintenant une phase d'urgence donc ثالث العجل nous avons السوا مصبن والكوفيد يعطيك صحة donc الكوفيد البترول يصوب العقدة من $12 الفافر عدان nous avons un déficit de 3 000 milliards de dinars du trésor public. البيع والشراء باينين زنوزو وين الشمس الفراني. les réserves de change à تصبونت. la balance de paiement زمرت الحق لما 26% à 26 milliards de dollars de pertes cette année parce que صب نسوا le pétrole. Donc nous avons une phase d'urgence, c'est la phase de stabilisation. Donc il y a الحكومة il a un plan de stabilisation. إلا خا نحبس هاد القراكين سياسية اللي صوردين قلنا خاطر سمحي كان مساعشتي راه غادي هذيك الزواره والسكواس اللي نسعى 60 مليار دولار ديال الخزينه الدوله بصح 60 مليار كيس كيميرنا تورا نستوقونا كي نقصن تصوات عاد نقصن ثورا الحساب لي بريفيزيون دو لا لوا دو فينونس كومبليمونتير هاد لحقنا 44 $, لا فين دو لاني مي ما حال هاد صوب مليار هاد صوب نكثر خاطر ديال les prévisions des prix du pétrole, il y a la volatilité des prix du pétrole, mais tout fin de compte, il y aura la stabilisation. La stabilisation de l'économie algérienne doit se faire sur les positions financières extérieures, donc il y a les comptes de la balance des paiements, des réserves de change, il y a sur les comptes les positions financières intérieures, les comptes publics. Donc, nous avons deux comptes en situation très difficile, c'est le déficit du trésor public, 3 milliards de dinars. On sait la dette publique. La dette publique, actuellement, elle est à 9 000 milliards de dinars. Parce qu'il y a un imprimé de 6 500 milliards de dinars. Il a planché à donc une phase d'urgence, c'est la phase de stabilisation. Maintenant, la phase de relance. Le président de la République dans son discours, donc il faut un plan de relance. Mais le plan de relance, effectivement, il a deux visions. Plan de relance structurel, c'est-à-dire c'est systémique effectivement, donc il faut que le plan de relance touche à la structure de l'économie, donc c'est des politiques structurelles qui vont toucher, c'est-à-dire les trajectoires, même la la façon de penser l'économie, la gouvernance de l'économie, et donc sur le plan structurel et là sur le plan sectoriel. أين كثيرا إنسان يظل إذا راه ولا قد كان يقول جماعة la présidence, c'est beaucoup plus le sectoriel et l'intersectorialité, c'est-à-dire أحرش المينات أحرش الصهد أحرش الصناعة أحرش aussi de l'énergie verte, c'est-à-dire la transition énergétique. Donc c'est sectoriel. Donc il faut donc il faut une phase de stabilisation parce que dans une phase il faut stabiliser les déficits. D'ailleurs, je crois dans le communiqué de la présidence, le gaspillage, limiter, rationaliser davantage les importations, etc. الجزائر يقووا السنغال. لا سنغال يعطيك الصحة. يقووا السنغال. لا سنغال برا كنيسة وناس يفروني السنغال برا. Donc, وكذا حاجة مزورو أحنا شويسين. لا فاز تيسنا. La phase, c'est la phase
de relance et la phase de relance. Donc c'est une phase de stabilisation. Mais la phase de relance, c'est ça, il y a donc une politique structurelle et des politiques sectorielles. Il y a sectorielle et structurelle. Et la phase de relance, il y a d'ici 2025, d'ici 2030, d'ici 2040, jusqu'à 2050. C'est comme ça. Donc il faut une prévision. Donc l'intersectoralité. La prospective الاستشراف يعني هذه تمييز سيثورا شو كزمان الذي يضروا على الزداد خطر اشتاقي مولاش غلي فدا يمدوا دار ولا بروسبكتيف نثمو غلي غزيفنا كازات الا كنحسوا وضعه قبل انفذوا هاث قفد لي فرداناكي الا كنحسوا اي غريد ني الا كنزار ديجا غندان لا ايوا كننزر راني ورنلحو غنوي فردان زمان الصوض اي غاره خطر النثيد مساء الشير ذا شو الجزائر نبغى هكا 15 سنه 20 سنه 2050 2060 تاكي غير لا بروسبكتيف يعني انسي الجزائر تنذكر انوالي غمكارثيه كاكي 20 30 40 50 سنه اي بوي سي كوا لافونير انرجيتيك للجزائر امكارثي للانرجي نا كاكي 30 40 سنه سي كوا نوتر افونير كولتوريل سي كوا نوتر افونير سيكوريتير تاكي لا بروسبكتيف على حسب باكني نبغى تمغليني غير سني الجزائر تسينا راه وين ثمغلي تسارثي التجديد ثمغلي تذا مسان التجديد ثمغلي تذا لسان التجديد ثاكي دونك تمزواروث الى قد نخدم يعني ثاكي حوايج كوي جزائريين يا لا جزائريه الى انفق باللي يزمر اذيلي ذن تسا راه يفكن تيكتيوين كنظر ذاتو دقيمه راه وذاك كني دي لي مينيستير دو فاسون سونتراليزي ديسيدينا مكارات الحوث لان كان يعني يضل يجمع كي لانك باللي ياكل ريوير ديال سن الى قارمت كان ديسن وكان قال لكم تدمسا وكذا كيك شركين دي سيرتيس الدوله اما السانديكات اما دي معلمن اما وكذا قدش ندق حريشنا دوطون بلوس كو ومن بعد نوضر ثايث السنه افدل لكم قراني زمان ديالي راه غير سمح لنا كنا نفدل غاد الصح هذا مسنا ذا بدل هذا السنه سي ان شونجمون كولتور هذا بدل العقليات الناس ديفيكتيمون كنا هذا ليكونومي نزاردات ذا تفرعن الزلط وتفرعين خافوا نسعى راه نتصرف اكثر بين نسعى الساقي ولا شغلي في من الند باللي عطاسي نصرف عطاسي نسرح تضري غير مراوني لي زيميغري فاش نخدم دي فرنسا نثني تصرف انا رمي ذا سمي يموت وفان دولار ذاكي غير انا ساقي السا يعني سلخف العقل ولا كي نروح العقل انا في بالي il y a quand même un certain nombre de comportements à changer. Il y a des ministères budgétivores. C'est sordide. Il y a des institutions budgétivores. Les coûts de transaction institutionnelle des Mourth Nord sont très élevés. Très élevés. Il a la bureaucratie, elle coûte énormément. La centralisation, elle coûte énormément. Et il y a comment ça on existe. أنا في باللي ماشي كان تقصد بودري ما خطر طاس السنين هي كيثورا ديال الجزائر نذهب كان كويني لاني القاعه الدول القاعه لو سوسول لا ريشيس دو سوسول اي لا ريشيس فينونسيير انا هدر كان في صوردين لك البترول نتسواينا كويلا الصح كيفاش الصح دوما ذي العبد ذي جزائريا سي لا ريشيس هيومان سي لا ريسورس هيومان ذاكي ديك تغلظ الجزائر ولا بعد ما دير هذا مسايب انا في تموسني لو سافوار دروات هذا مثال لو كان نسيو ساكين انا عيوض يمخوان انا نفدلي مخوان الى ريسورساكي ادنا راه الجزائريين غير تلمست لا ديسيزيون ايكونوميك غير تلمست ذمسا اناز لو كان نسيو الدنيا ساكي دي ريفورم انستيتيسيونيل اري يسمحني وجزائري هذه حسي مانيس بلي ذا قال مقدرا يكزمان دي في كثيوين يكزمان هذه سعود ثقه كنا ديال ويصور ديني ساتني سفتي دي ذمسا ينس انا مليح حارزات كل وا ان دايزمر دياوي سنتيمات دياوي ولاش تامورث إزازن هذا مسين سرزات ما تضر في مولانيس الساقي ما نبغى انا زارزات ما نبغى تذا مسا غاتشي جهيد الطاس الا كنحسوا باللي ما الا تذا مسا اريفكن القدر هي لا قال ديال الجزائر يا ناس يسمحنا ذي يربح اخطر ذي السنين هي الحكومه الجزائر نغادفون الجزائر يحسب باللي ما تربح الدوله غادي يربح وكذوذ نو اساكي قد تبدل الا قد يربح وكذوذ كنا تربح الدوله il faut inverser ce paradigme ما نصوض نبدل العقليه شكون نزمر انا مليح حارز داود وندنا تورا فهمه ديسيني دون ما تشتيني غمس 21 غمس شمس القاسم بوخروف تنام بلي الغازراك والبترول مازال الى قات نستخدم بصح الى قاس نرنو غينات نعاونن ايوا كان الخزينه ناع صندوق
كاين دوله اني النظام نزمر ادنس الشم دورو غورس الى قاتي دنس الشم ذا شو يزمرن الريف من الغاز ناكل البترول ناغ زياده في الغاز ناكل البترول ذا شو قحريش نزمر اهات وكان ديس الشم عطاسنا الغلا وكان السفايدين زايرين ما كدينا مس بخروف وين ذاغن اراد يخلق لنا ما كاين داكشي ما ساعه شي تزوره هذا يخلق مكان الخدمه لا كل الغلاب معلوم يعني إلا كنقارن يبردني القاعي اللاني يعني دنيا ولكن خطر في كوال نسلي كرا كاين يعني لي بروجي بور ليكونومي الجيريان qui ne sont pas réalisables je dirais d'ici au moins une dizaine d'années ولكن نحوج كان في شويه الساعه كاين يقارن دونك الساقي ثورة شويه الساقي ثم حوايج هاد الشيء من غلا كدنيا دونك يلاق هذه لين كومام دي التيرناتيف اون ريسورس اون دوفيز سورتو وين يعني البترول دونك هذا شو قلنا دولا ما نقيم كان يعني تيجي يعني سلاقيه اش تزمر سمحي كان اش تزمر ادي الشمي دوله يصور يعني سلاقيه كان يفلاح الفلاح وليدين خاطر شحال هكا سلوتي دو يقارن باللي كحريش الفلاح واحد ازمار ديس الشم غادي يستربح دوله 25 مليار دولار يوسكوا نور دي نيرد العقليه يفلاح العقليه يفلاح اللي براغماتيك اللي زعما دينا يعني لاني فنان فاين تيديرن كلها لا يفلاح وي العقليه يفلاح ذا شو دونك سين يعني وتكشي ملاك يعني طاس دي ريف كي سون رياليزابل لا شو قلنا بيان سور تمزروت نساعه الفلاح خاطر لاغريكولتور تمزروت سي اون اوغمونت انكور دافونتاج لا برودكسيون اغريكول دونك اون غاني دي دوفيز parce qu'on importe 11 milliards de dollars jusqu'à 12 milliards de dollars. Donc, mais ça, alors, الفلاح تجهد أي داين دقيق نيزيريين أين كاين تصاريف. Donc, je vais réduire le déficit de la balance des paiements. Voilà. Donc, les réserves changent الحال شوية في لاسنت. لقيتي سنة. Deux, nous avons la production pharmaceutique aussi. صناعة دواوية. صناعة دواوية, c'est-à-dire le ministre de l'industrie pharmaceutique il y a une semaine de ça dans une interview il y a au faire de 30 projets industriels dans le domaine pharmaceutique bloqués au niveau du ministère, ça fait des années, alors que ces 30 projets vont nous permettre d'économiser environ 600 millions de dollars. زراب اللي كاينين نساء دواوي سي تموتي فراني سي 500 مليون دولار هذا ساون يوسكوس on apporte jusqu'à 2 milliards de dollars parfois alors qu'on a des capacités dans la production pharmaceutique وكاين دحيش ولكن تورا عندنا نسازير رابيدمون سيتادير تورا اشو يزمرن يعني فان سوكوري رياض يعني فوز ا كور تيرم يعني رابيدمون ليكونومي دونك ساعه فلاح نساء لا بيتروشيمي La pétrochimie, c'est réalisable et c'est rapide, ça peut nous générer. وكان نسفهم كذا خاطر وكذا قاعد يتوالي نكون نساع الغاز لكل البترول بصح يسوف كي تسكن سي البترول نساعتني سي تمورتي فراني هناك اي غير خاطر لا بيتروشيمي حاجه كاين لا بيتروشيمي ويجي هذه تمورتنا فيها كاين نساع ليسونس سي فارا نساع باز سي فارا مازال نكون تمورت من الغاز لكل البترول لي 4 موا قاعد نوض 400 مليون دولار الكاربيرو يثمر الفراني 4 موا كان قاعد ندير Donc, la pétrochimie, c'est-à-dire l'industrie de plastique surtout. Et le plastique, c'est la base de toutes les industries maintenant. Donc, ça, la pétrochimie. Ça, le développement de la sidérurgie. La sidérurgie, c'est très important. Nous avons un potentiel très important dans l'industrie sidérurgique. Donc, nous pouvons. D'ailleurs, on a commencé quand même des opérations d'exportation de rang à béton. L'industrie du ciment aussi. Le ciment, maintenant, on est à 22 millions de tonnes de production de ciment. On a commencé l'exportation. Mais l'industrie du ciment. C'est le post-frontal. Mauritanie, il faut développer l'industrie du bâtiment. Combien de logements نتاود السيراميك ليترونجي نتاود ولا دار من امبورتين تيدين فوا باقي تروزونت ماشي السنغال ذاك هكا دونك كاين السنغال وكذا السنغال يعني سي دو غاسبياج جايين سي لي سبيكولاتور سي لامبورتاسيون اكسيتيرا الوغ كويكي ils peuvent nous faire des économies
de sortie de devises. ما ولاش جوسكا 15 مليار دو دولار ما ولاش يقول كاين حاجه هنا كاين يدنيا دونك سول عين دنيا غنزوير كوكيا خاطر سول نكون اقلا سوات لا كريز دونك سي مانتنون كيل فودري اجير ايفيكتيفمون اجير بور trouver يعني des alternatives à la baisse que soit de la production du pétrole que soit de l'exportation du pétrole même la production تصبو le pétrole algérien et la consommation domestique elle est telle. Donc c'est une problématique très importante. Donc il faut chercher des alternatives. Mais il y a aussi effectivement nous avons un gisement très important. Le zinc, le phosphate, le fer, tout ça, ce n'est pas exploité. Donc il faudrait exploiter toutes ces richesses minières. Ça va nous rapporter. هذيك المراه كنت بس بخرج معاك قبل قلت لك سقسيت سميتها كان باللي يروان كيف كان لامور وسلوات يبدا يمكن نبداو الخدمه سوي ثوره كوين عنا المينا نغرج بلاد كوزال المينا نزان كي كان دي ودا ميزور ديال الولايه في كايت وما يغادر تيرزان خدم ونغلف الصنعه مس فرحه عليا دورتك كي قعدان غير عنابه غير لوزين الحجار ينادي لقى نعاود ثموالينا غاف السلحون لوزينا كي خاطر راسنا الفلطاس نتسرتي تيكس واخد من ذيك حريشه كي بس بخور فرغوري كافين انا اما ذا حريشه كي المينات ذا الصنعه الا كنحسوا باللي اي نتوهدرني صورديا ذي صنعاء ذي حريش صنعاء ذي ثمورت الجزائر ذي نسوي شران فنو ثمورت او نتفكايون ومذيا ذي انا النسيج التكستيل الجزائر صرف اوغير 6 مليار من دولار خذيريتنا داخل زعما دون الكادر دو لا ريفورم دو لا ميزان نيفو يعني ديفان ورا اوركو لانت ثمورا انفيستينت اربع بويكي انفيستي الجزائر ال سون ديفونو دي ليدر مونديو لا دغاتي موراينا خاصو لا مازيك لا الكتان الجزائر كل مغري من الجزائر غادن الجزائر اي غير يدني غاكا اي غير خاطر الجزائر تسعى دو زافونتاج تسعى اون ستركتور اندستريال ديسپونيبل ثلا لوزينات ان بو بارتو تسعى اون مان دوفر كاليفيي اي موان شير ستادير اللي اتراكتيف زمر انت كاكي هذا تقنع عند كومبانيين تيفارانيين ايوا كان دروحنت هذا ديال انت ذي شريكين يا نقص محنت ايوا كان دنسالي اسوير انت ذا مساقي ما انا كي دينا واحد قمين في ذا واماكن في ذا اول تقسيطنا الراي سي اون كيستيون دو غوفرنونس إلا قتيلي النية سارثيث إلا قتيلي لا فولونتي إلا قتيلي الرقابة خاطر نكون غفل ذي ثمورثنا ماشي ذا الخير يخصنا تسع مورثنا الخير واقي ماشي ذي كيف دينا ماشي ذي كيتش نقاري تيداو ولا ذوي ذي غدي تولي نسيت مولا مبارح حسن باللي الجزائر تمورث الخير مي استقسي الساقي أي غار ولا ما إلا الخير الجزائريين وكذا ندفكني صوردين نسن لا رجلا تروحونا لا انفورمال ايفارانيين سعاني صوردين زران بلي لا الخير ما نبغينا راه دازون الا وندا تكوانسي الحاله الا وندا تحبس الا قاوي قاكين اساكاثي دنكس ذا شوث لا ثلاثه الحوايج ولا ذي راف ولا كين قول غويا كي فاني السلويث نتيذو ذا ننتيد إليا ان بروبليم دو كوريبسيون الفساد ثاكوارضا إلا قساقي يلي وندينا غادي يافوسيسي وكنا صنارز يفادنيس صنارز فريونيس يثاكوار ضايقين يتشان ثمورث يتشان ثمسا ماشي ذي العيب نغلظ رمي ذا ساقي إلا قساقي انستعرف باللي عطاس نتو كارضيوين يقلان يلق ثقيل اتنحبس ذين ارد يرن ثقه هي الجزائري ذين ارد يرن ثقه هي لا قال اما داخل ما فارانت مورت يوكنا دروح دوطون بلوس كو ماتشي لاني جزائريين دي فارا ساعه ثموسني ساعه صوردي وقذن ولا ذنوثني لو كان هذه فاكو خوخران لو كان السيوض نساقي لو كان السيوض انا رزي فادني ثاكواردا شكو طاس ديغ اراد يقرب ثقي تنزول فايضا نظن سي لا راسيوناليزاسيون تيكلي العقل الطاسي وسل معقول سل معقول اخطر من مرن ولي اين سنت لي انستيتيوشن اين نتصرف في صورديين بلا نفع كي تدينا واحد بلا ما ثو غالا غيد الفايده فين نصرف كما مساقي لا نستحي شي طو حدنا رادار il y a des institutions qui nous coûtent très cher c'est des réformes institutionnelles profondes à faire c'est des réformes institutionnelles profondes اللي دايره شقر وغيا الجزائريين يديروا من فانت اساقي لا بلوبار دي ميسيون دو لا دايره انت لا كومين ومن جا لي الدايره اور كان تصرف لاس انت طاس نو سوم ان سيستيم سيمي بريزيدونسيال نسعى دو شومبر لا بي ان لا كود السينا يوذيك سنتي لا تغلي وإلا قرا نستحي غادي دنيني il y a des ministères budgétivores les budgets de fonctionnement des ministères
ولين مليح مثلا سمحي كان دي ثالثه كي خاطر دوغار تحيوغا ولي كنقارن دي القانون تكميل القانون تدريب 3 فينونس كومبليمونتير 2020 سنقصن 50% باين يتصرفن لو بيجي دو فونكسيونمون كيف هذه السمسره يعني تواليض هذا الحون تمسا لكن الحال تقبل سيتادير كو ريالمون زيكي لا دوغاري سورديا ولا ما سنقصنا سنيد البيجي دو فونكسيونمون يعني اتشلحوا اكن ثلاث سوايع سا بروف باللي وقفل نقرباسي سوردي وذكار اتصل اي غير ما سلوين تقدو ذي نفيد il y a un problème de surfacturation un problème d'évasion fiscale et un problème وكذا كي يقولوا انه تخلي سناره بزاف وكذا كي غادي تساغ نرنونا هذا الحاجه دورو سيدي بلي 10 دورو دورو اكسترا وكيكو الا قد نبدل فايضا النظام il faut quand même parvenir à casser la décentralisation الى قنسيو ذا ساكي الجزائر الله يبارك تمورت مقرون الجزائريين ذا راويس ذا كالنيس ولا مش اراني يوك لا ديسيزيون ايكونوميك يري فاسن المينيستر لك ذا الوالي الا نساقي الميور لا لي زيلو صلا لا بيوي محدثا ذا قال ذي لا بيوي انتيزوزو الى قسنا في كونفيونسي ويكي الى قنحصو بلي ذويكي يقربنا روذو ذويكي كسناها تمثال يا انا نجمو ذو كونار ذويكي يقلا قساقي هذا سيوضن هذيلين ذنوثني اذ ديناميك ذي قرو تماشين الديفلوبمون تفكريون ليكزامبل الساعه لا ولا نتيزوزو كان 80 كيلومتر لاكوت نساحل نشدوا البحر ولاش ان بروجي ولاش صنفاره كاين انت مريث يديفون ذي 15 ل 20 سنه يقال في اي غار خاطر تشارجو لا ديسيزيون المينيستر اور كو لي مير اكزمرنا ساكي السلحون تمسي الى قد تفك لا ديسونتراليزاسيون لا ديسونتراليزاسيون في تاكيد مساعده في البيروقراطيه خاطر ولد يقول لي قال لي انا كي لاقى انا رزق اذا كاين يكشد ثيوين لكن وين عندنا لا بيروقراطي خاطر اين قلنا ذي البيروات يتفغر يقيم ذي القجور اكثر باين يعني الغاشي يتولي سفلى بنا يدلحوا الا كنحسوا بلي لا بيروقراطي كوني تمورث مزايث مليح تافكا ذيك مي غادي يخلق وضع هذا الخير ولا ما سعان الغاشي النيه وفغانا دخلقن اطاسي جايريون ديال المزيون ديال العباد سعاني سورديين يفغانا دخلقن تي كبارين دخلقني بكون نخدم معنا تافكا ديارسن فلا سن بزاف زايد الا كنحسوا باللي دي ثمورث الجزائر لا موين د لا بروسيدور ادمينستراتيف انويال من ما تصاوب لونتربريز 423 نسويه على قيمه داخل الادمينستراسيون ازلا لا كنس ازلا لا كازنوس روح على ميري خدم د الكارداكي اوركو يا الي مذيه ذي فارن الفريق ديوث تمورث اثن غالا كار سيفيل السنغريت رواندا من 1994 ثنيير ثمورثني ودقيمه تاع لي انستيتيسيون كانوا ندير كازنا ثنيف فدن دار غورس الساقي لو رواندا تمورث يوغري تسزل نكو يمولا الارزاق وكنا تسفتين ارزاق نسندينا ذي الدنيا ثمارا يعني تاكن تسيد ذا مذيا وبام كتنكمو ثمورا تازن تارزات يعني خلق انت دارز ذي ثمورث رواندا باغ اكزومبل بعد خلق ثاق بانيث سعيد السنات اللي بروسيدوري 3 ايام خلق ثاق بانيثي ذي اوركلا موين ديال لافريك دو ليست لانت 23 لي بروسيدور 22 بوسان نكوني ديال الجزائر قد قراو 423 نسويه على ثقيم ديال لادمينستراسيون من بعد فهم تصاوب ديال البنكار تقسيط النظام باسكو نو زافون لو سيستيم بونكار لو بلوز اركايك دافريك يعني المنظومه يقل البنك هذه ثمورث النغ تساثق الزاين الفارن الفريقيه اي يصوض الغاشي ارميلار قولن اوركاساكي اوري لا قران سروال الغاشي إلا قاتني دنزيز خاطر الدوله الجزائر ان توكا تحسب لي واحد فكي تمثل اسلوتي في كلام مرضاني ايوا كناين قلنا ما ذي الميناس ان في كازالي وين نسعى ذي ثمورت يعني ذي الميناس اللي تمورتنا اما قلنا عندنا الغاز البترول خاطر الا وندا ونستخدم راه كني وات الحاله اللي نسعى ذا المخزون لا ما ذا الغاز ما ذا البترول يرنا الميناس كي النظام انا ما ايندا مثلا يعني الغله داو القاع الى قاتيد نسكفل الى قات سنار الفايده بويدو صح معليش درنا كمحمد رابيدمون الى كنحسوا باللي اين لا ندوا كان للجزائر لوك دويني لا نيغو كان يسك الغله الخيار الله يبارك ثمر ثقي مقرث تلا الصحراء لا نديك سوامان نهضر زكليا لا نابال بيان اكسترا لا غروند نابال بيان سي لون دي بلو غروند ناب او موند بوامان الهاني ايثيسيت اكسترا دونك نزمر يسنا في لاغريكولتور بي هذا انا اغفل نسعه ثموره يوكلا اذا كوكران ثموره كاف 15 20 سنه ممكن هذا نسعه فراتي 6 قرباغيد نسعه البترول نسعه الغاز نسعه اليورانيوم نسعه الذهب نسعه الفوسفات نسعه الزل الخيره كي قلان ومن بعد معنا الى كنفرق كاين ومقارن اذا مسا لو بوتونسيال اي لا ريسورس
وكي سي ان بوتونسيال ستادير لا مي باش اترض لا ريسورس راكي سمحنا تصعد ديك الفايده عاكي سعيش لقن يسافر النظام لقنا ستنترنوض الراي العالي الراي سادي لو مانجمنت لا غوفرنونس لا كونفيونس لورغانيزاسيون لا كورديناسيون مي تسكشم ذاك كل شغالاكي تزمر ضد سي وظاهف تيلي دي ثمورا يوزنار زاث امذيه تماريث لو توريزم دي ثمورة الجزائر من المات سيك ضاين تسعى لي بوتونسياليتي توريستيك دي الدونيث الي كلاسي كازيمون 9 موند تمورث تستعد دينوث ذي شباحه نسعى الصحراء ذورار صار بعرف شو 4 سيزون 4 سيزون لو بلو بوكو شي سولي موند ديك نسعى وكي سا سابيل ان بوتونسيال مي se trouve qu'en termes d'exploitation nous sommes son 9e monde parce que نكون يدين غورا وكذا يسفايدين ذو كوين يغد في كان ولا ثورة اي غار خاطر نخص ذا الراي نخص ذي ثموسنيا ذاك فايدي كيظل يدي جماعه كاين ندير بدل العقليات المونتاليتي ولا رزقيد وكذا كي ويتصطف تيختيوين يعني تجنتنت ذي البيروات الى انز وكان انسف علينا انسان جري فسنا ومن بعد دارنا كاين مثل الحاجه محدث يغال ووال الى كنحسوا باللي دير لا بيروكراسي بزاف زايد ارمي نصوضوا لا اون بيروكراتيزي ميم لا سونتراليزاسيون اون سونتراليزي لا ديسونتراليزاسيون المينيستر دي سارح شي طاح في الوالي اوركسي ميم نيفو دو بيروكراسي دو سونتراليزاسيون فايضا الكونساي ناسيونال دانفستيسمون نو سوم لو سول بي او موند عندها يون خفيف غادي يصفتي الارزاق غادي يرجعوا الراي كرا لي بيروقراط qui sont rattachés au gouvernement au premier ministre هذا ديسيدين ما تصفي الرزق نخاطي الى قد يفك شغلاكي إن ثيد ما مسلوين تكذو ذا الغوني عندك هنا يلفو ليبيري لينيسياتيف وين هاك عندك سلقيد سرحث استلقيدي جزائريين الى قد يلتكتي نفعل اتسات نولي نصوض ساقي خطر من الماث واليض ثاك بانيث مي غادي يخلقيون ثاك بانيث الى ارتيزانا ستادير دي خدم يسن تقفوين الدوسي غنشتي له ضغط يدي يعني جانا يعني سرحث مسموح عند عشير وذا شوف عند مسألة كيكمل في المينات مسألة في الصهد الانرجي خاطر المسألة قبل ما تشمر نوفيكي فين عندنا اين زمر هذه ذا الصهد في النويره الزياده في الغاز البترول المساله في الصعده كي كان سكيطيج ذوين النظام اللي زمر ثمور ثنا يعني تستنفع خرصوم ديمانيس نقرا هذا تزنزا ثمور في برني oui, donc كثنيض ثلا خاطر on a un problème en termes يعني la consommation d'énergie يثمر ثنا c'est un problème أين ثم زواروث la consommation